اكيد الباراسمباثيتك nervous system واكيد الدراجز اللي affecting الباراسمباثيتك. طيب الادويه اللي هنستخدمها هتبقى حاجه من اتنين، يا اما حاجه تشتغل زي الباراسمباثيتك فبسميها choline receptor activating او cholinesterase inhibitors او cholinomimetics، والنوع التاني اللي هو بيبقى الانتاجونست بيبقى choline receptor antagonist او الانتي ماسكارينيك drugs. خلاص ده الاولاني بيشتغل كاجونست والتاني بيشتغل كانتاجونست. طيب لو جينا نتكلم في الاول عن الاسيتال كولين والريسبتورز بتاعته. طيب نبدا نتكلم عن الاسيتال كولين. الاسيتال كولين هو ده النيورو ترانسميتر اللي بيبقى ريليز من الكولينجيريك نيرف اندنج، واحنا عارفين طبعا اماكن الريليز بتاعه منين. طيب السينثيسيس بتاعه بيحصل له ازاي؟ ادي بتبدا اسيتال كو اي مع الكولين بانزيم اسمه كولين اسيتال ترانسفريز في السيتوبلازم بتاع الخليه اللي هتريليز الاسيتال كولين، بيتصنع ويطلع ايه؟ اسيتال كولين. طيب لو جينا نتكلم عن ايه اللي بيحصل علشان الريليز بتاع الاسيتال كولين، بيجي ادينيرف تيرمينال، بيجي اكشن بوتنشال. الاكشن بوتنشال هيفتح لي الفولتج جيت كالسيوم شانلز، الكالسيوم يدخل هيزق الفاسيكلز لغايه ما يحصل لها فيوجن مع الممبرين وتعمل اكزوسايتوزز للنيورو ترانسميتر اللي هو الاسيتال كولين ويروح يمسك في الريسبتورز بتوعه. طيب الاسيتال كولين ليه شورت ديوريشن اوف اكشن. ليه؟ لان هو على طول بيحصل له هيدروليسيس. ازاي؟ بحاجه من اتنين، يا اما ترو كولينستريز وده اللي موجود في السينابس، يا اما سودو كولينستريز وده اللي بيبقى موجود في حاجات زي الايه الليفر والبلازما بتاعت الدم. طيب كده احنا اتكلمنا عن الاسيتال كولين، نتكلم بقى عن الايه؟ عن الريسبتورز بتاعته. الاسيتال كولين ريسبتورز فيهم نوعين، يا اما نيكوتينيك يا اما ماسكارينيك. والنيكوتينيك بيتقسموا لجزئين. شوف بس ايه الحته دي. النيكوتينيك ريسبتورز عباره عن جزئيتين، ال NM وال NN. ال NN referred الM للمسل وال N للنيرف، فبالتالي ال NM هتشتغل على النيوروماسكولار جانكشن وال NN هتشتغل على الأوتونوميك جانجليا وال CNS والأدرينال ميدالا. طيب في النهاية ايه اللي بيحصل لما يحصل stimulation لل N أو النيكوتينيك بصفة عامة؟ هيحصل opening للصوديوم channels ويحصل depolarization زي ما أخدنا قبل كده. طيب بالنسبة للماسكارينيك ريسبتور دول بقى 3 أنواع مش نوعين بس، كل نوع موجود في مكان مختلف. يعني مثلا ال M1 موجودة في الجاستريك بارايتال سيل اللي هي الخلايا اللي موجودة في المعدة مسؤولة عن release of HCl. طيب M2 موجودة فين؟ M2 هتلاقيها موجودة في الهارت وفي السموث ماسل. طيب النوع الثالث اللي هو ال M3 ده بيبقى موجود في الاكسوكراين جلاند والسموث ماسل والفاسكولار اندوثيليوم. يبقى كل واحدة ليها مكان وكل واحدة كمان الاستجابة بتاعتها مختلفة. فمثلا الانديوسنج بتاع ال M1 وال M3 زي بعض، هما الاتنين في الآخر هيأدولي للريليز اوف كالسيوم ايون. طب هما الاتنين هيحصل لها ايه؟ الاستيميوليشن بتاعها هيعمل لي efflux of potassium، هيطلعه بره فيعمل لي hyperpolarization وهيقلل لي السايكليك AMP. طيب لو جينا بقى نتكلم عن الدراجز اللي بسميهم ساعات ايه؟ parasympathomimetics. كلمة mimetic يعني بيقلد أو شبه أو كأنها كلمة agonist يعني. طيب الدراجز دي أنا بقسمها إلى directly acting و indirectly acting. قسمتهم حسب إيه؟ حسب هما بيشتغلوا فين. يعني ال directly acting هتروح تشتغل على الريسبتور على طول، ال indirect هتروح تشتغل على الإنزيم. فال direct acting كمان مختلفين هما في نوع الريسبتور اللي هيشتغلوا عليه أو يعني مكان هيبقى موجود فين. فمثلا directly acting هتشتغل على الريسبتورز اللي موجودة في الماسكارينيك والنيكوتينيك. خلاص، ودول على نوعين، عندي حاجة اسمها كولين استرز مثال عليها الأسيتال كولين والبنتانيكول، والألكالويدز كولينوميمetics ألكالويدز زي الفايلو كارب. طيب الاندايركت بقى اللي بيشتغلوا على الانزيم أو ممكن أسميهم أنتي كولينستريز لأن هما بينهبت الكولينستريز اللي بيكسر الأسيتال كولين. يبقى أنا يبقى أزود الفورميشن يبقى أقلل الديستراكشن. في منهم نوعين، يا إما reversible بيبايند للإنزيم reversibly ممكن يتعكس زي الميوستجمين، وحاجات تانية irreversible وانس إن هي مسكت في الإنزيم مش هتسيبه. وهنتكلم في الحتة دي شوية عن الأورجان فوسفورس ايه كومباوند قدام شوية. ليها مشكلة يعني عشان هي بتمسك في الإنزيم irreversible.
طيب لو جينا نتكلم بقى عن الايه الفارماكولوجيكال اكشن بتاعت الدايركتلي اكتنج. خلاص ان شاء الله الفيديو ده هنتكلم عن الدايركت اكتنج، والفيديو الجاي هنتكلم على الاندايركت. بالنسبه للدايركت هنبدا نمسك سيستم ونتكلم فيه. يعني مثلا قسمناهم بطريقه اسهل ان احنا نتكلم الاول عن الماسكارينيك وبعدين النيكوتينيك. الماسكارينيك وبعد كده دخل تحتها حوالي 6 systems، والنيكوتينيك وتحتها ايه 3 نقط صغيرين. طيب لو بدأنا نتكلم عن الماسكارينيك، أول واحد اللي هو ايه cardiovascular system، هلاقي عندي heart وهلاقي عندي vessels وبالنهاية بيطلع لي blood pressure. طيب لازم في مصطلحات معينة نوصف بيها الهارت، حاجة زي ايه chronotropic. يعني ايه chronotropic؟ يعني ايه الهارت ريت بتاعي عامل ازاي. مش بنقول بقى heart rate، بنقول chronotropic. لو بتزوده هقول positive، لو بتقلله هقول negative. نفس الكلام على مصطلح تاني اللي هو الانوتروبيك، وده يعني related للcontraction. المصطلح التالت اللي هو الدروموتروبيك، وده الكوندكشن. طيب ايه اللي بيحصل؟ اللي بيحصل ان في الباراسمباثيك انا دلوقتي مستخدمه حاجه ايه اجونست، يبقى هتشتغل كاني في الباراسمباثيك نيرفس سيستم، كأن حصل stimulation للباراسمباثيك، فبالتالي هتقلل لي all the properties of the heart. يبقى هتعمل لي negative chronotropic، negative inotropic، ونيجاتيف دروموتروبيك. طيب على الفاسلز بقى، البلاد فاسلز اللي هيحصل فيها هيحصل لي vasodilation. طب ايه اللي حصل عشان يحصل الريلاكسيشن ده؟ طلع لي الايه النيتريك اوكسيد اللي اتكلمنا درسناه قبل كده في تبع للموديول اللي فات، وكنا بنسميه حاجة تانية اللي هو الاندوثيليوم ريلاكسيشن ايجنت اللي بيطلع من الاندوثيليال سيلز. بيطلع بيزود السايكليك اي ام بي، فبالتالي بيعمل لي ايه ريلاكسيشن. طيب في النهاية حصل ايه الكاردياك اوتبوت قل، والفيسلز حصل لها فازودايلاتيشن، يبقى البلاد بريشر اللي هيحصل فيه هينزل، يعني هيقل البلاد بريشر. ليه؟ لان انا عندي براديكارديا، القلب مش بينبض جامد والفيسلز اصلا واسعه. لو هي constricted شويه هيبقى الدم اللي بيمشي فيها بصوره اقوى. طيب السيستم التاني اللي هو الجاستروانتستينال. في الجاستروانتستينال هيحصل stimulation للتون، فبالتالي تزيد الموتيليتي، تزيد السكريشن، والسفنكترز هتبقى ريلاكس. طيب اليورينري تراكت ايه اللي هيحصل فيه؟ نفس الكلام stimulation للبلادر وول والريلاكسيشن للسفنكتر. طيب البرونكيولز اللي هيحصل فيها هيحصل برونكو كونستريكشن وانكريز في السكريشن. طيب الاي اللي يحصل فيه هيحصل لها مايوزس. ليه؟ علشان هيحصل pupillary constrictor muscle هيحصل لها stimulation، فبالتالي هتكونتراكت. تمام. الحاجة التانية برضو اللي بتحصل في الاي اللي هو accommodation of near vision due to stimulation of ciliary muscle. طيب اخر سيستم وهو الاكزوكراين سيستم، وده اللي بيحصل فيه هيحصل stimulation لكل السكريشن، salivary، gastric، bronchial، lacrimal، sweat gland، اي حاجة هتبقى stimulated ان هي ايه تطلع السكريشن بتاعها. طيب ده كان بالنسبة للماسكارينيك افكت. طيب النيكوتينيك افكت ليها افكت على ايه؟ على الاوتونوميك جانجليا. ايه اللي هيحصل فيها؟ الاوتونوميك جانجليا بتاعت السمباثيك والباراسمباثيك هما الاثنين هيبقوا انديوز. ليه؟ لان الاسيتال كولين ميديتور في البري جانجليونيك سمباثيك وباراسمباثيك، فمش هتفرق معايا الحتة دي قوي. طيب stimulation of the adrenal medulla. الستيميوليشن هينتج ايه؟ ان هي تطلع لي ادرينالين ونور ادرينالين. طيب اخر حاجه acting on the skeletal muscle، هتشتغل على السكيلتال muscle، تعمل لها ايه stimulation على الايه عند الموتور اند بلاي. طيب اخر حاجه كده في 2 نوت بوك مكتوبين في الكتاب عن حاجات معينه بيحصل لها بلوك، حاجات معينه زي ايه؟ زي مثلا الماسكارينيك ريسبتور. لو انا حابه اقفل الماسكارينيك ريسبتور المفروض اعمل ايه واستخدم ايه؟ في دراج اسمه اتروبين هنتكلم عنه بالتفصيل ان شاء الله في الفيديوهات اللي جايه. الاتروبين ده هو ده اللي هيبلوك الماسكارينيك ريسبتور. طيب لو انا عايزه ابلوك اوتونوميك جانجليا هستخدم دراج اسمه ايه؟ دراج اسمه تراي ميتافان ده دراج برضو اللي بيبلوك الاوتونوميك جانجليا. اخر حاجه نيورو ماسكولار بلوكر، والكلام ده كنا اتكلمنا عنه قبل كده في موديول 4، ان هو بيبقى بلوك بايه؟ بالكيورير، او هنا مديني المثال بتاعه اللي هو دي تشوبو كيورارين. ده كان ايه الدايركت. اتكلمنا النهارده على الدايركت، وان شاء الله الفيديو الجاي هنتكلم على الاندايركت، وهنتكلم كمان على الانتاجونست. شكرا.